اجي وحدو انا كيدي خفينا. اللي تبدل في la carrière ديالي هو plus de respect au niveau à l'international. بعدا j'ai plus de respect avec des artistes دابا، حيت جورج كلينتون، فيمي كوتي، et cetera. ووصلت داكشي اللي كنت كنتمنى نوصل ليه، هو نكون كنسافر في l'Afrique بزاف، و surtout l'Afrique anglophone، le Nigeria، le Ghana، et cetera. وليت كن collaborer مع des artistes اللي كانوا عزاز عليهم شحال هادي، وهادشي اللي تبدل. و le style afrobian là، c'est شي حاجه اللي تحت عليها au fur et à mesure en travaillant مع جورج كلينتون في 2010. هو اللي عطى السميه en fait، حيت قال لي كنسمع شي حاجه جايه من l'Afrique ولكن كاينه شي حاجه اخرى ما كنعرفهاش. قلت ليه لا، شمال افريقيا هذه. قال لي donc هي le style ديالك afro arabe، afrobian. وانا نقول ليه زكا، est-ce que je peux prendre le nom؟ قال لي خذ. Donc c'est lui qui a donné le nom. Et la naissance, c'est comme ça. La naissance ديال le son, راك عارف بحال اشكيد، et cetera. D'utiliser des morceaux, des sonorités ديال شمال افريقيا et de les mélanger avec l'international وشو ديال الدارجه، الشلحه، et cetera. خويا شوف، être acteur راه c'est un métier. انا je suis pas acteur، ما نكتبش عليك، mais درت شي تجربه في نيجيريا واحد 3 شهور هادي في واحد le film سميتو The CEO مع انجيليك كيجو، et cetera، et cetera. Donc واحد الفيلم غادي يخرج دابا، واحد غيخرج في mois de mai ان شاء الله، لعبت فيه واحد الدور صغير. انا ماشي، راك عارف، être acteur, c'est un métier. Moi je suis pas acteur اخويا. هما تا هما خدموا تسخسخوا، et cetera. Donc pas de cinéma pour moi هاد الساعه. علاش بغيت نغني بزاف ديال اللغات؟ حيت باش نبين باللي يمكن لك تحترم كل لغه، فهمتي كيفاش؟ يمكن لك تغني when you sing in English، دير la même chose بالدارجه ودير la même chose بالشلحه ولا بفرنساوي، وكل لغه بحال كتحاول تقول voilà، attention، ماشي حيت كتغني بالشلحه ولا بالدارجه ما غاديش تحترم اللغه. Tu vois ce que je veux dire? C'est possible de faire des choses, de faire sonner la musique bien, de faire sonner la langue et que ça passe، فهمتي كيفاش؟ Non mais واش تمسطي ولا ماكش؟ حنا يلاه بدينا، يلاه قلنا بسم الله، اش كتقول؟ Non non non، الناس خدموا 50 عام موسيقى بلا حول. لا، حيت c'est حنا يلاه دابا في البدايه ديال شي حاجه اللي بغينا نسميوها afrobian، شي حاجه اللي بغينا نسميوها la musique émotionnelle اللي تقدر تدخل في قلوبه ديال عباد الله، et cetera، فهمتي كيفاش؟ Non non non، هذه تجربه هذه. خويا les albums ديالي franchement ماشي c'était pas un calcul في الاول. لقيت باللي وكاينين الدراري حاطين الاغاني ديالي، ولكن انا ما كنتش حاطهم حيت فعلا، حيت كنبيعهم en streaming et en MP3, et cetera. Ça fait دابا من 2005، ودابا غنبدا نلوح à chaque sortie de single، غادا نلوح l'audio plus la vidéo ان شاء الله، حيت دير لك البوم ب 9 دراهم و90 وبغيتي نلوح الالبوم في يوتيوب، امي نلوحو في يوتيوب ماشي مشكل، لكن انت تصنت لي. واخا اسمح لي، قال لك الكليب ديالك كيتشابه، واخا اسمح لي، هادشي اللي عطا الله. C'est ma poche, c'est mon oseille يا عمي، c'est ma thune, c'est mon oseille، donc forcément غادي يتشابهوا شويه. En plus de ça، انا باغي ديما نصور في الجنوب، ديما انا مضروب على la lumière ديال الجنوب، ديال جهه تارودانت، ورزازات، اكادير، تاليوين. Donc forcément غادي يبان لك داكشي ديما هو. شوف، on ne fait bien que ce qu'on sait faire. انا هادشي كنعرف ندير اخو، ما كنعرفش ندير شي حاجه اخرى. عجبتك السلعه خذ، ما عجبهاش اسمح لي. كاع اللي كيهضر تحت السمطه وكيبدا يقول لي non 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 non، الله يعاونكم. Tu vois ce que je veux dire? تخسر الهضره وداك الشيء ما عنديش بزاف. ماشي حيت ما كنخسروش حنا الهضره، ماشي مشكل، ولكن عندي des neveux, des nièces انا j'ai une mère بعدا، je sais pas si tout le monde en a une. المهم، et voilà، donc forcément صاحبي، ملي انا كنتمنى زعما الوالدين ديالي يتفرجوا في داك الشيء، et cetera, et cetera. Mais الله يعاون، كاين شي ناس اخرين كيخدموا مزيان et qui disent des mots في شكل، ولكن ils sont très talentueux، والله يعاونهم. وعلاش لا؟ الا بقيتو معايا نتوما راه غادي نبقى، ما كنتوش نتوما الله يعاونكم، صافي نقلبها انايا زعفران، اركان، surf، et cetera, et cetera. فين؟ في موازين، et cetera. موازين مرحبا، pas de problème, aucun problème. ولا مسويسي انا معاك، شي بلاصه اخرى الله يعاون. Alors en fait ماشي عاونتها directement ماديا، اجي انت je vais te produire et cetera. التجربة ديالي كتبين لك بلي يمكن لك تخرج من واحد القنت سميتو قرعه السرغنه، قصر الكبير et cetera، tu peux aller jusqu'au MTV بلا ما يكون عندك مخرج اجنبي، بلا ما تمشي لباري، بلا ما تمشي لنيويورك، بلا ما تمشي ساقنت هذا. C'est de cette manière-là que je pense que j'ai aidé la scène urbaine et mon chemin، mon trajet كيبغي يبين باللي même le disque il est pas mort في المغرب، فهمتي كيفاش؟ Donc c'est comme ça que je pense que je vais pouvoir aider، voilà. وبيناتنا الصراحة حتى نبين باللي ديك التجربة ديالي صدقات عاد تقدر تعاون. انت غادي كتفتف دايرها سد عينيك وباغي تعاون عباد الله. Faut me laisser un peu de temps encore، ان شاء الله. شوف، انا ديما كنقول الدراري مزيان انتشروا بحال شي فرقه، سيروا نتوما شدوا الشرق الاوسط، حنا غنهبط لتحت كلشي. Au final مغاربة وكنرفعوا الراية ديال البلاد et cetera، ماشي مشكل. Franchement والله c'est bien، c'est bien. بحال انا كنغني ب l'anglais، علاش ما بقيتيش fidèle au style ديالك؟ كنتي كتغني ب l'anglais، بغيناك تغنيها بالدارجه. هما قرروا باش هما كيغنيو je pense غالب خليجيه، كيخلطوا شوية ديال الدارجة et cetera quand même، فهمتي؟ Non non non، الله يعاونهم، franchement ils font du bon travail، الله يعاون. شوف، العبرة ديال اركان دايرة 80 فرانك، كتخرج لك 5 ايترو، والزعفران ما عرفتش من 2008 ما سولتش، voilà.